ناس قولي بحال الناس قولي الناس قولي مناشطين الفاميلة جاية. وانتي عمري وانتي حياتي، العيش بعد غيرتي. والحمد لله شرفني انني نغني في هذا المهرجان اللي رائع جدا. الحمد لله تلاقيت واحد الدعم جماهيري كبير جدا، وانا فخور بولاد مدينتي وكنتمنى بولاد المدينة يزيدوا بها لقدام. نحيوا الفعاليات ديال المهرجان ديال الاسبوع الجمال مدينة كلميم، نتلاقاو مع الجمهور ديالنا الحاضر اللي دوزنا معه واحد الساعة زوينة، يعني كان واحد التجاوب بيننا وبينه، وهذا يدل على ان الناس اللي جاو باش ينشطوا باش يتفجوا، وتنشكروا اللجنة المنظمة على التنظيم المحكم. اول حاجة انا فرحان بزاف بالحضور ديالي، شكرا لل public ديال كلميم، تبارك الله عليكم، الله يرحم الوالدين على الحضور ديالكم، ونتمنى نكونوا في المستوى اللي تليق بهم. وكيف ما قلت في la scène واحد التطواني كنقول لكم شكرا بزاف على الترحاب ديالكم، كبروا بينا الله يكبر بهم. الجمهور الحمد لله تجاوب معنا ونشط معنا، شكرا لإدارة أسبوع الجمل على الضيافة، شكرا لأن هذا المهرجان خاصة يبقى دائما باستمرار لأنه تحت الرعاية السامية سيدنا الله ينصره جلالة الملك محمد السادس حفظه الله ورعاه. هبط يدك هبط. صراحة ما كنتش كنتوقع الكم الهائل ديال الجمهور، وصراحة حتى أنا عطيت ما عندي، والساكنة ديال كلميم تبارك الله عليهم، والجمهور كان في المستوى. هادشي فيه الغشاشه بزاف، شو هنا شو هنا شو هنا، شعلوا معنا. السلام عليكم كلميم. جيت سعيد انني كنتواجد في مدينة كلميم في مهرجان اسبوع الجمال في هذه الدورة ديالو، فشكرا للمنظمين على هذه الدعوة اللي خلونا نتقربوا من الناس ديال الاقاليم الجنوبية، وكما شفتوا كان تفاعل كبير وتنظيف المستوى لا من ناحية sonorisation ولا كل شيء كان ممتاز. فنتمنوا من الله ما تكونش اخر مرة ونتلاقاو مع الجمهور ديال الاقاليم الصحراوية دائما وابدا، ودائما شعارنا الابدي الله الوطن الملك والله ينصر سيدنا. يلا كلشي معنا. وشكرا لكل الناس اللي انضموا.